Salut tout le monde, من بعد ما سالينا le chapitre ديال la stratégie et la croissance ديال l'entreprise اللي هو الشابيتر الاول بالنسبه للناس ديال سيونس ايكونوميك وهو الشابيتر الخامس بالنسبه للناس ديال لي سيونس دو لا جيستيون كونطابل. غادي نديرو دي زيكزارسيس، نحاولوا نديرو دو زيكزارسيس في هذا الشابيتر. هذا لو بروميير اكزارسيس، عندي فيه ان دوكيومون ومن بعد عندي سيغتان كيستيون اللي كيتعلقوا بهذا لو دوكيومون هذا. صراحة كل واحد بالنسبة للتعامل مع دي دوكيومون بحال هكا عنده اون ميثود. كاين اللي تيقول لك قرا الدوكيومون تتساليه وعاد من بعد قرا الاسئله، ولكن انا الطريقه الصراحه اللي تنخدم بها سي ان بو ديفيرون. شنو تندير؟ تنمشي دائما وتنقرا لي كيستيون هما الاولى وعاد من بعد كنمشيو كنقرا لو دوكيومون. علاش هاد لا ميثود هادي؟ حيت وانا كنقرا لو دوكيومون كنكون ديجا عندي فكره فين اورينتي لانتونسيون ديالي، فين نركز اكثر. Salut tout le monde, مرحبا بكم في هذه لا فيديو جديده اللي غادي نحاولوا نديروا فيها دي زيكزارسيس في البروميير شابيتر ديال لا استراتيجي اي لا كروسونس دو لونتربريز. من بعد ما سالينا الكور نحاولوا نخدموا دو زيكزارسيس. في هذه لا فيديو غنديروا ان سول اكزارسيس اللي عندنا فيه ان دوكيومون كيهضر لنا على لا سي تي ام، لا سوسيتي ماروكان، ومن بعد عندي دي كيسيون. الطريقه ديال التعامل ديال الناس مع لي دوكيومون كتختلف. كاين اللي تيمشي تيقرا لو دوكيومون كامل ومن بعد تيمشي تيقرا لي كيسيون وتيحاول يجاوب. النصيحه اللي غادي نعطيكم لا ميثود اللي تنخدم بها انا، تنمشي دائما تنقرا لي كيسيون هما الاولى وعاد من بعد كنرجع وكنقرا لو دوكيومون. علاش كندير هاد لا ميثود هادي؟ حيت اون فوا تنقرا لي كيسيون تيكون عندي واحد الفهم ديال شنو هما الحوايج اللي نركز عليهم في لو تكست. غادي نخدم بهاد لا ميثود هادي وشوفوها ونحاولوا نخدموا بها حيت كتعاون بزاف باش نلقى لي ريبونس بزاف، ما نضيعش الوقت بزاف تنقرا في الدوكيومون من بعد نقرا لا كيسيون نرجع نقرا الدوكيومون اكسيتيرا. دونك هاد لا كيسيون هادي كتقول لي procéder à l'analyse SWOT de l'entreprise CTM en remplissant le tableau suivant. وحنا l'analyse SWOT شرحناها في الكور وقلنا هي une méthode اللي كنخرجوا فيها les forces, les faiblesses, les opportunités و les menaces ديال l'entreprise. نقدر نلقى سميتها SWOT اولا FFOM اللي كتعني force, faiblesse, opportunité, menace. نفس الاكرونيم بالانجلي strength, weaknesses, opportunities, threats. تنخدم زعما اي سميه كانت ماشي مشكل، هي لا ميم ميثود. FFOM باردون اولا SWOT سي لا ميم شوز. دونك انا في هاد لاناليز هادي شنو غادي نحاول ندير؟ نخرج لي فورس ولا فيبليس ديال لونتربريز، وقلنا هادو هما اللي عندهم علاقه بلانترن، يعني اي معلومه عندها علاقه بالانجازات ديال لونتربريز، لي رياليزاسيون ديالها، الشيفر دافير كيفاش داير، لي ريزولطا شنو كدير، اولا اي حاجه عندها علاقه بالبيرسونيل بسكي سوسيال او سان دو لونتربريز، غادي نحاول نخرج منه لي فورس ولا فيبليس حيت هادشي كاين على الانترن. الامور اللي عندها علاقه بلونفيرونمون ديال لونتربريز، اي نوع ديال لونفيرونمون، بوليتيك، ايكونوميك، ايكولوجيك، سوسيال، تكنولوجيك، كيما بغاو يكونوا هاد لي زانفورماسيون اللي عندهم علاقه بلونفيرونمون تنخرج منهم لي زوبورتونيتي و لي ميناس. فوانا تنقرا الدوكيومون دابا ديريكتومون عينيا غتمشي للبلايص اللي تيهضروا سوا على لانترن دونك فورس فيبليس اولا على الاكسترن اوبورتونيتي اي ميناس، وغادي نحاول وانا تنقرا الدوكيومون نسولينيهم اولا ندير عليهم ان ماركور ولا نيمبورط باش نبقى عاقل عليهم ونجاوب على لي كيسيون اللي عندي. نرجعوا للدوكيومون دابا. الدوكيومون تيقول لي la compagnie de transport marocaine, la CTM, qui a été privatisée en 1993, ne cesse de connaître des développements importants touchant à tous les niveaux, tant fonctionnels qu'organisationnels. Donc هنا déjà هو تيعطيني
واحد l'indicateur تيقول لي هاد لا سوسيتي تبريفاتيزات في 93 سي جوست اون انفورماسيون ce n'est ni force ni faiblesse ni opportunité ni menace ولكن قال لي هاد لونتربريز كتعرف دي ديفلوبمون امبورطون يعني عندها دي ديفلوبمون هاد لي ديفلوبمون كاينين في الانترن ديال لونتربريز في لورغانيزاسيون ديالها في لي فونكسيون دونك هذا تعطيني انديكاتور على دي بوين فور راه غادي نلقى دي بوين فور فين في هاد لي ديفلوبمون هادو سي با ديتايي هنايا دونك غنتوقع لي ديتاي من بعد شنو قال لي اون افي cette société est considérée comme le leader d'un marché هاد لا سوسيتي هي الليدر في المارشي هي رقم واحد في المارشي وإلا هي رقم واحد يعني هذا c'est un point fort c'est quelque chose interne هي l'entreprise les réalisations ديالها و l'image ديالها كبيرة donc هي le leader sur le marché هذا c'est un point fort donc غادي نمشي وغادي نحاول دونك ندير عليه ان ماركور مثلا هي leader d'un marché مزيان où la concurrence est de plus en plus dure ok la concurrence كتطلع هنايا تيهضر لي على l'environnement ديالها de l'extérieur l'entreprise عندها des concurrents كتار donc قلنا هي الليدر c'est un point fort وقال لي après la concurrence de plus en plus dure هذه c'est une menace يعني شي حاجه اللي كتهدد l'entreprise la concurrence غاديه وكتكبر ça vient de l'extérieur et ça dérange donc c'est une menace donc غادي نمشي وغادي نوطي هاد la menace هادي les menaces غادي نديرهم بالاحمر donc غادي ندير concurrence de plus en plus dure مزيان avec la cyclicité de la demande هذه معنيتها la demande يعني الطلب على لي برودوي ديال لونتربريز او لي سيرفيس ديالها تيتبناو على دي سيكل لا سيكليسيتي يعني لا دوموند مرتبطه بدي سيكل كما حنا عارفين لا سي تي ام كتخدم اكثر تيكون الطلب على المنتوج ديالها او على السيرفيس اللي كتعطي تيكون اكثر مثلا في العطل في الصيف اكسيتيرا في الاعياد ainsi de suite donc كاين اون سيكليسيتي هاد لا سيكليسيتي دو لا دوموند ça vient de l'extérieur حيتاش الطلب ديال لي كليون et ça constitue aussi une menace بالنسبه للونتربريز تيزيد يكمل من بعد تيقول لي لا سي تي ام dispose d'une activité en deux pôles هذه فقط معلومه تيقول لي لاكتيفيتي ديال لونتربريز عندها جوج ديال المحاور الاول لو ترونسبور دي فواياجور يعني نقل المسافرين انتروربان ما بين المدن انترناسيونال النقل الدولي اي توريستيك النقل السياحي اي لو ترونسبور دي مارشانديز او لو بول الثاني هو نقل البضائع او لا ميساجري الارساليات dans lesquels elle se distingue يعني في هاد les deux pôles في هاد les deux axes في هاد المحاور بجوج elle se distingue par des atouts concurrentiels يعني l'entreprise عندها des atouts concurrentiels عندها des avantages concurrentiels عندها des avantages le fait de disposer d'atouts concurrentiels c'est un point fort حيتاش هي عندها donc c'est l'interne عندها des avantages concurrentiels غادي نوطيها دابا عطاني دي ديتاي عليها من بعد اكزاكتومون شنو هما هاد لي زاتو غنفضل نوطي مثلا نكتب اتو concurrentiel دو بوين نكتب شنو هما ما عطانيش سي بون دونك جو مي ليميت لهادي كما كنا قلنا قبل ليدر سور ان مارشي سي ان بوين فور ودرناه بالصفر حتى هنايا غادي نديرو بوين فور وغادي نديروه بالصفر دونك elle dispose d'atouts elle se distingue par des atouts concurrentiels مزيان قال لي mais souffre aussi de faiblesse دونك هنا قالها لي ديريكتومون هاد لونتربريز elle a déjà des faiblesses عندها نقاط الضعف qui sont toutefois surmontables
Donc مازال ما قالش لي شنو هما هاد لي فيبليس. دونك جو في اتوندر لي فيبليس اللي تقدر تجاوزهم l'entreprise, notamment ses prix élevés et fixes. Donc elle dit la faiblesse. La faiblesse هي les prix ديالها ils sont élevés et fixes. Donc هاد les faiblesses هادو غادي نديرهم جوج درنا les forces بالصفر, donc les faiblesses غادي نديروهم bleu vert. Donc prix élevé et fixe. تيزيد يكمل من بعد تيقول لي l'ambitieuse stratégie de développement qu'avait réalisé la CTM pendant les dernières années commence à porter ses fruits. عندي فقط معلومه تيقول لي l'entreprise دارت واحد لا استراتيجي طموحه باش تطور دو ديفلوبمون, دارتها في السنين التاليه وبدات كتجيب النتائج ديالها. لا بورت سي فروي اون تيرم دو بار دو مارشي, يعني على مستوى النصيب الحصه من المارشي et de rentabilité وفي المردوديه. Le résultat net pour la CTM est passé de 16 millions de dirhams à 28 millions de dirhams. يعني le résultat net طلع بشحال من 29 من 16 حتى 29 مليون ديال الدرهم. Donc une progression de 83. هادي حيتاش سي l'interne, donc ça c'est un point fort اللي هي une amélioration, une progression ديال الريزولتا de 83. C'est un point fort اللي غادي نديرو بصفر. Résultat net, progression de 83%. Résultat net طلع 83%. وقال لي le chiffre d'affaires il n'a connu qu'une amélioration, ما تعداش واحد التطور ديال 8.4 ولكن تيبقى تطور. donc c'est une amélioration de 8.4, c'est un point fort. مزيان. من بعد قال لي et le résultat d'exploitation a accusé une baisse de 51%. ولكن le résultat d'exploitation كانت فيه une baisse de 51%, هبط ب 51%. هذه c'est une faiblesse. وحتى une faiblesse حنا تنعطيوهم بالخضر. donc résultat d'exploitation baisse de 51%. De 51%. Pardon, ماشي 51%. Ce qui signifie que la restructuration de l'entreprise se verra récompensée encore plus dans les années qui viennent. اللي تيعني أن إعادة الهيكلة اللي درناها l'entreprise, la restructuration, غادي نشوفوا les fruits ديالها في les années qui viennent. مازال ما بانوش ولكن غيبان. Donc les prévisions de Wafa Bourse. Wafa Bourse un organisme boursier اللي تيدير التوقعات سواء بالنسبة لي زونتربريز أو بالنسبة لي مارشي. شنو كانت التوقعات ديالها؟ 31 millions ديال الدرهم comme résultat net pour l'année 2000 et 30 millions pour l'an 2001. هادو فقط توقعات, ما غادي نعتبرهم ني بوين فور ني بوين فيبل. توقعات يعني شي حاجه مازال ما تحققاتش. دونك حنا لي بوين فور لي بوين فيبل سي جوست لي رياليزاسيون شنو طرا. دونك مزيان, معلومه مزيانه. avec une amélioration du chiffre d'affaires tournant autour de 7%. كتوقع une amélioration du chiffre d'affaires ديال 7%. مزيان, هادشي د l'interne توقعناه مزيان. دونك on attend qu'il soit réalisé. ما يمكنش لينا نعتبروا une prévision واحد التوقع une force ولا une faiblesse, ما يمكنش لينا نعتبروها. دونك غادي نحبسو هنايا.